Bye bye. طلع عراقي. خلي يا انا فكرته اجنبي. انت الاجنبية يا عمري، انت فديتك. لا، انا سورية سورية. والله على راسي، ما تقول شنو هذا. نفتخر بجمال السوري. اندار عليك، ما شاء الله. ممكن اشيك الوضع لحظه؟ يا جماعة، نكبس نكبس نكبس. هو عراقي عايش بهولندا، لهيك بيعمل را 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 را. هاي انت ما حاطه فلتر، هاي خلقة الله. ايه، خلقة الله، ولو جمال السوري بيحتاج فلتر؟ عيب عليك يا حسحس، عيب. شبيك؟ شبك؟ هاي عيونك. حتطلع من الشاشة، اشبك؟ يا ولا وين، ما شايف هيك كيك والله، فلا اطلع حتى جولات حماسية يشطبن. اقول لك هاي انت هذا وجهك لو فلتر لو شو اسمه. هل معقول الفلتر يسوي كل هالجمال؟ عيونك شلون انسس؟ عيوني. بعد عيوني، الله يحفظك ان شاء الله، شو حس حوس، بطل بطل هالحركات مع البنات، بطل الغزل، بطل. اتحدى. ترى معروف تاريخك. تاريخي اسود، بس بعدين تبت، والله العظيم اتحداك اذا لقيتي هسه انا متغزل ببنيه. على رمضان يعني؟ من جي رمضان وجي. بعد رمضان. اقول لك. ايه صح، مين عم بيقول؟ يا ول والله من بالمهرجان. صح، بس انا ما سلمت عليك already، يعني ليك يمكن ما شفنا بعض لانه ما بنعرف بعض. انه بذاك اليوم انا همات لابس ابيض. كنت لابس، صح، كنت لابس كندوره بيضة وحاطط. لا، مو قندره، دشداشه. هادي دشداشه، عندكم بالعراق بتقولوا دنداشه. ايه، شو اسمها؟ دنداشه. ولا الله، ولا الله انه يعني هاي اللي لابسها هلا شو، دنداشه سودا؟ إيه، دنداشه اسمها. وشو اللي على راسك، شو بتقولوا له؟ انت اللي على راسي، فدوى قلبك، ترى عليكي والله. ما اشوف حالي وين؟ يا عمر، القمر ما يشوف حاله بس بالسماء، ترى عليك وعلى انت تايب، ها مذكرك. تايب انا والله، تبي الدحقه هسه انا وياك احاكيك يعني فل، والله العظيم فل. انا هسه دحقي، انا بحياتي هذا اسال ذولا هسه دزدش متابعين كلهم اساليهم اذا انا متغزل ببنيه صار لي شهر، شهر ونص. انتوا اللي بتعرفوه عم حاضرينه live، قولوا لي قولوا لي، لانه ما اصدق انا. والله شو يقولوا لك؟ اذا قالوا لك راح يقولوا لك يعني احنا جايين. شوفي، يقولوا لي جذاب، يقولوا لي جذاب. قولها، تقول لي انت جذاب. كلهم عم يكتبوا. هاي مو كذاب، جذاب جذاب يعني شكله حلو. جذاب يعني يجذب. يجذب يجذب، مو يكذب. يا بعد روح ضحك. جد والله، ليكو كله كله حطوا comment. تصيرين وردية؟ ايه. صلي على سيدنا. حرارة الايمان. يما انت بالبيت؟ ها شوف، ما يقولون كذاب، بتعرف شو استبدلوها الكلمة؟ يقولون يخرط. يخرط؟ ايه. اي صح، يعني انا يوميا يوميا قبل رمضان، يوميا قبل الفطور اخرط، يوميا قبل الفطور اسوي اكل، يعني الخرط يخرط يعني معناتها يطبخ بالعراق. خلاط. لا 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 لا، مو يخلط، يخرط يخرط يعني يطبخ. اعذركم. هيك عندكم بالعراق يخرط؟ ايه، شباب اللي يم كوبرا ممكن يعني ما تمدحوني؟ يعني اذا بدي انا اطبخ بقول له اليوم انا قايم اخرط؟ لا الله يعثرك. لا بعد قلبي، لا هذا بس تعلمني لهجة غلط كأنه؟ لا لا، بس العراقيين يقولونها. يكتبون، تعرف شو كتبوا بالنهاية؟ يكذب. وفي منه عم بيقول يتوب توبة نصيحة. شوفي بعد قلبي، احكي لك الصدق لو كذب؟ الصدق. والله انا كذاب. يعني هاي جبت من الاخير دحق، والله انا كذاب. بس للامانة يعني اول مرة اشوف بالتيك توك بنيه جمال طبيعي مثلك، لهذا السبب انا اول مرة بتشوفني؟ والله اول مرة اشوفك. يمكن لانه القمر ما بيطلع كل يوم. لان حظ خرا. لو حظه حلو كان شفتك. استغفر الله استغفر الله، يمكن هلا تعدل حظك. ايه كثير. هاي عيونك يا مان الله صحيحيه لو ننسس؟ صحيحيه. شو بعمرك ما شايف عيون صحيحيه هيك؟ والله ما شايفيك هيك يا ول، هاي انت مستحيل اشوفك. فعلا مستحيل تشوفني. يا بعد. عم بيقولوا لي انك طيب توبه مؤقتة. لا لا، مو مؤقته، والله ممددها دحقي. اذا نلتقى انا وياك التقي قديش بيك. ممددها؟ مرات مستحيل احط ايدي بيدك، امسخك يمه ايش قد حلوه. انا ما احط ايدي بايدك اصلا. الله يحفظك اختي الغاليه، والله على راسي. بس والله ترى يعني فدوة فدوة لأهل العراق الله. وكل العراقيين، كلش أحبهم، هواي أحبهم. شو كمان بيقولوا بالعراقي؟ بيتغزلوا، فديتهم. بس هدول الثلاثة بعرفهم. امي، فدوى الله. وترى الدولمة، أنا شوف شخصيا بدي لك شغلة حسحس، نحن بحلب، أنا سورية حلبية، نحن بحلب معروف أكلنا وطبخاتنا، بس أنا دقت أكل العراق حطيته فوق طبخاتنا، قد مو طيب والله العظيم. يعني نيال العراقيين بالعراق، نيال الخلقان بالعراق، ريتني عراقية. اصلا شكلي كل ما بيجي بدي احكي عراقي بجيب العيد وبصير بحكي سعودي على اماراتي على لازم اتعلم. يقولون حسحس يموت على البنات، يموت. لا بعد روحي. ها ليكو عايش ماله ماي. عراقي، لا عراقي، عراقي. اقول لك عندك خوات؟ عندي خوات. شوفي ان اختك. sorry. على راسي. انت تايب ولا وتايب، اللي يسامح. الله يحفظك يا عمري. بخاف تنفتن. انفطيم. تنفتن تنفتن، الفتنة. جعلني دب ان شاء الله. اي والله، لا والله خالقني هاي الخرزه على حطتها المدري شنشوله على راسك، جعلني شن جعلني قهوه. هدول الذهبات، ليرات ذهب. ليرات ذهب. هيك الثراء، عرفت كيف؟ بجذب الثراء أنا. هاي كلها يعني، هاي هسه اللي حطيتها على راسك كلها ذهب؟ ايه. الله عليك، ذهب ذهب. لك لولا design، هذا مو ذهب، هذا design حجاب جديد انا اخترعته. الله يحفظك يا عمري. يسعد. يقولون عندك شو روج شو؟ رايز. ايه عندي، يمكن عندي يمكن ما عندي. حسحس شايف رتل يسوس اكل. استنى شوي، شو هذا عم طيب okay، ممكن تفهمينا عندك لو ما عندك؟ يمكن عندي يمكن ما عندي. لا، مو على مود ما اجازف. انت تجازف على اللي عندي. لا لا لا، انت فهمت الموضوع غلط، لان انا اشتغل بالسيارات. اي فشغلي اصلح يعني الداخل مال السياره، يعني اضيف، يعني اغير الديكور، ال design. تصلح ولا تغير؟ في فرق. اغير. يعني بس انا مثلاً- ما احتاج تغيير. الله يحفظك، يعني عندك؟ عندي. الله يحفظك، والله دحقه انا ابن حلال وانا رجال ما احب يعني اللعب ولا رايح ولا جاي، انا طب من الباب. عندكم باب لو ساكنين بشقه؟ لا، ما عنا. الله يحفظك ان شاء الله. احنا خلاص. منطير مثل الملائكة. الله يسعدك، والله انت ملك، الله يحفظك. طيب ليش ما تخلينا نتوكل على الله واجيب اهلنا وتجيبين اهلك ونغسل هدومنا لا. ونقصها؟ حس حس حبيبي، لا لا لا، خلينا نعمل هيك الصداقة، الأخوة منيحة. اخوه. طب وطب، لا ما نطب. اخوه. ايه، عندك خوات؟ ليش فيك؟ ليش حستك زعلت؟ يبقى الاكثر شيء عندي بالدنيا خوات. طيب okay، خليني يعني مثلا ابن عمك، لا ابن عمك يعني رجلك يصير، لا ما يصير يعني. لا، ابن عم يعني ابن اخو عم، لا ابن اخو. ابن اخو عمك، حلو. استغفر الله، يعني عمي يعني اخو ابوي ابنه. طيب okay، قلبي دحقي، شو اسمه، طيب انت شنو ما تشتغلين؟ انا شنو اشتغل؟ ايه. اشتغل حاليا، شو عم بشتغل؟ انا ببيع السيارات. عندك معرض؟ الحمد لله، الحمد لله يا رب. والله انا ابن حلال. ليش؟ يبا دحقي، والله ابن حلال وما تلقينا خير مني، اعرف اطبخ، اعرف اكنس، اعرف اغسل، كل شيء ما تسوين، كل شيء ما تسوين، حتى جهال اذا تريدين اجيب لك. يعني انت اسيا صاير؟ شنو هو؟ انت صاير اسيا؟ من هي؟ شنو اسيا؟ شنو قاسية؟ اسيا هي العاملة اللي بتعمل، بتساعدني بالبيت يعني. لا لا، انت مو عندك معرض؟ اه، تطبخ خلاص. في المعرض؟ يابا مو بالمعرض، انت خلاص انا اصير وياك شنو هو؟ شنو هو؟ يعني اصير شو اسمه، تغيرين اسمك، تكتبين زوجي سر سعادتي. من قال انا بدي اتجوز؟ حس حلمي. حس عاداتك طلع منها. هلا كنت تايبها، هلا كنت تايب. والله انا اكثر شيء ضده بصراحة الزواج، يعني دحقي بصراحه. هسه انت مستحيل اتخلى عنك، يعني هسه انت لا تريدين لا حب ولا زواج. لا لا، ما اريد. على راسي، اختي وصديقتي. نعقد الصفقة. الله يحفظك. مد لا. ايدك، يلا مد ايدك. طيب شنو هاي؟ يعني اذا اصير، يعني ما يصير اقول لك عمر وحياتي اذا اقول لك صديقتي؟ هلا ايه، لانه شوف، لا عمرها مع تمرة فيك تقلي عمري بس وحياتي. حياتي والله ما طلع لي. بس تشوفيني بالفنجان. ما طلع لي، يعني ما في. خرب ابليس حظ الشباب والله. دحق والله احلى شغله. تكبيس تكبيس. احلى شغله انه انا دحق والله انا ادور لي اخت، والله العظيم انا عندي دحق ثمان خوات وانت التاسعه. وين انت؟ وين انت؟ حس حس وين؟ بقلبك اني، بعيونك اني. وين مقيم؟ يعني. ما عندي قلب، انا قلبي مريض، ما عندي قلب، قلبي مغفل. يا بعد روح، اهم شيء القلب، لا تدخلينا بالموضوع اي بس لا تتعلقين بي بعدين. لا، انا من هلا تعلقت فيك. شوف هلا انا مالي سخيانة انزل، سحرتني عيونك تسحر، ما شاء الله عندك جاذبية، بسم الله وما شاء الله، بس ما جذبتني الا كأخ، حسيتك هيك اخ. شو لحظة صمت ليه؟ شو هلا رايحت؟ يا جماعة كبسوا ولو شو حطيت؟ شو بك يا حس حس؟ وين انت؟ وين انت؟ قلي. طب اسمع، شو بنعمل صفقة؟ ايش رأيك؟ وين مقيم اول شي؟ عم بحكي مع حالي. هاي حس حس، مرحبا، هل نحن هنا؟ هل من أحد هنا؟ مو عيب عليك تكسرين قلب زلمه؟ اه انت بدبي، ليش عندك قلب؟ انا بعرف قلبك رمانة ما شاء الله. يعني هسه انت كسرت قلب زلمة حبك وضحى بكل شيء على مودك. الحب السريع، سنوات الضياع، العشق الممنوع. شاد انت هيك عادي بتحب فورا؟ حس حس بتحب فورا؟ هيك والله تقدر أنا- تحب فورا؟ أنا تقدر تدخل واو. حدا لقلبك فورا؟ يعني احكي لك الصدق لو كذب؟ الصدق، بعرف انك تجذب بس الصدق. والله العظيم انا من اشوف واحدة حلوة انكلب. شو تعمل؟ يعني من اشوف واحدة حلوة بصراحة قلبي موع، قلبي رهيف. انا من اشوف بنيه حليوه قلبي رهيف. النوب انت طبيعي، يعني يا ريت حاطه فلتر، هسه لو تحطين فلتر اكذب عيوني، لكن طبيعي طبيعي. الفلتري بشعني. يبشعك الفلتر؟ ايه بشعني. علي بشعني كلها كل شعر لها. شباب هذا اقوى شعر جديد حصري، هذا الشعر ما مقيول بس الك. هات لنشوف، من هات سمعنا. الشجرة للخلاط، من اطلق الشجرة ما عندك. للخلاط. هذا الشعر number 1، ما نازل بالسوق بترابه بعده. جديد جديد من عنا وبس، اسمعوا يلا. جديد جديد. يلا سمعنا، بسم الله. يا الله. اعطيني ابداعاتك. هاي لا، شو فيك شو فيك؟ يا جماعة please نكبس، كلنا نكبس. يا الله وين فير وين؟ يا رب العالمين يا رب. كفو بالجود كفو. يصير شيء. حس حس مقيم بقلبي، انا ما عندي قلب. يا بعد قلبي. سمعنا. شعر قصير لو حتقوله انت ولا حدا حيقوله عنك؟ لا لا انا اقوله. يلا اهل العراق مشهورين بالشعر والله. الله يسعدك. فدوة فدوة لاهل العراق، سمعنا. اخر مرة شعرت بيها البنية كانت قبل يومين، ما اعرفها، قالت لما انطلطيني شعر بالقريه العالمية، شعرت لها. هسه هنا خابرتني البارحه، خابرتني امها، تواصلت وياي. خطبتك؟ لا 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 ما ضبطتها، خابرتني امها كانت تقول لي حسام ارجوك جاوبني، جاوبتها كانت تقول بنتي بالمستشفى. يا ولد ايش بيها؟ كانت تقول متخربطه من البارحه، من البارحة متخربطه لليوم بالمستشفى. بسم الله عليها، ليش عجب؟ معقول تخربطت من شافتك يعني؟ لا اكيد من الشعر، من الاحساس، ادي الشعر مالي من نشعره يتف الاحساس. اه، يعني هلا كل اللي عندك مخربط قلبهم؟ كلهم مخربطين، كلهم حاسباتنا مثل اخوهم. ما شاء الله. سمعنا، تفضل. يلا اسمع. قولون. يلا حصر. كان هو يقصد تخربطت معدتها. ايه كمل يلا. الكارثة هاي مالت الله، قبل هذا ما نودت قلبي انا ويا البنوات الحلوات، استغفر الله، كل ما اتوب الله يجيب لي وحده حلوه. شو عم ببتبت؟ عم ببتبت شو؟ لأن الحلوات هاي شلون بيهن ما ادري. احبك احبك غصب عن القدر والايام، وغصبا على الظروف مجلب وماهد، وغصبا على القرايب وعن اهلك والناس الرضوا والما رضوا كلهم السابع الجد، وحتى انت غصب عنك تظل وياي، يعجبك ما يعجبك عني ما تبعد، ما تبعد. احبك يا غبي، احبك يا غبي، استوعبها وافهم عاد. ومن الحب ما قتل. تحبني شمالك وخل تبرك وترعد. دخيل عيونك. دخيل عيونك الما ينشبع منها، دخيل عيونك الما ينشبع منهم، كون من الصبح لليل اقعد واقابلهن. دخيل عيونك الما ينشبع منهن، كون من الصبح لليل اقعد واقابلهن. انا الما حاسد بعمري، لكن ظليت احسد بالضوء القاعد يطبلهن. صح لسانك. على راس اختي الغالي. مؤثر مؤثر. الله عليك تاثرتي؟ الله يسعدك. مؤثر. الله يوفقك. اذا تريدين اغني لك. هات لشوف. اغني؟ صوتك حلو؟ كثير. هات لشوف. هذا الشعر لكم بنت قايل لها اياه؟ هذا انت حصري، اول واحد اقول لها اياه. حصري ولا سامعينه من قبل؟ قولوا لي. والله ما حد سامعه، هذا انت اول بنيه تسمعه. تريدين اشعر؟ ما اشعر لك خلاص، بطل اغني. لانه انا بدي اقول لك شعر. يلا اشعري. لا غني لبين ما زبطه، غني. لا انا ما انصحك، اشعر اول شيء. استنى شوي. غني غني اول شعر لبين ما زبطه. okay، لا خلي الاغنيه بعد الشعر، على مود على ضوء الشعر مالك غني. قولوا له تاب تاب، اليوم كان بالجامع. الله يسعدكم شباب. اللي يسألني اليوم وين كنت، انا كنت بالجامع بالمسجد اصلي التراويح. واللي يقول لي وين مختفي، انا مقضي حياتي كلها بالمسجد الحمد ما لله. شاء الله تبارك الله. يحفظك. بركاتك بركاتك. الله يسعدك. طبعا هذا دليل. بشغل لي موسيقى بدي لك شعر. تطلع بقى الشيخ حاتم بيوقف. لا هذا مو تفضل استاذ علاء. لا انا شحات. اي والله يا اختي. عن جد؟ وين ليش انت؟ شوفي بالجامعة انا اليوم الحمد لله والشكر. شو حزين. اسمع اسمع، لا لا لا، سمعني الموسيقى. يابا شو حزين. okay يلا. احم احم، بسم الله. هاي للعراقيين مو الك. الله يحفظك. يا العراق يا تاج الراس، يا أرض الطيبة والغيرة، الله، يا مهد الأبطال، يا دار المجد والنخوة والسيف يوم القتال. احنا أهل العشرة والوفا، وقلبنا صافي نقي ما نعرف النذالة، ونموت على الوفا. العراق اسمها يكفي، يشهد التاريخ لنا. شمتنا شيمنا، هو بمعنى الشيامة يعني. شيمنا. شيمنا العز والمجد، والراية تظل بيدنا. ما نبيع الطيب بفلوس ولا الخوة بثمن، احنا الأصل والمرجع، نخوة بدمنا تنسكن. يعني يا اللي يعرفنا ويعني يا اللي يهوانا، احنا العراق الكريم اللي الدنيا ما تنسانا. عاشت العراق. الله. قول قول، شعر ولا شعر؟ اي الله يحفظك والله. عم يمدحوك ترى. شكرا شكرا والله. ما شاء الله عليه، شو يعني. تريدين اغني لك اجنبي ولا عربي؟ اعطينا اجنبي، نسمعك بالاجنبي. okay يا شباب. يلا، شو متواضع، اللهم صل على النبي. فديتكم العراقيين والله، فديتكم فديتكم فديت محبتكم. هات نشوف شو حيطلع معك. طبعا. اعطينا اجنبي. okay، المتابعين كلها قالت لي لا، بس يعني. ليش لا؟ ما يتحملون صوتي. اوف، معلش، انا بتحمله، يلا عادي، انا بتحمله، يلا. خلي السماعة الثانيه، عندي سماعه ثانية علشان تسمعين الصوت مميز. لا، متشاركة، بدي اشتري وحدة تانية. شوف شو عاملة فيها، طببتها على الارض ومتشاركة. بعد روح، عندك روز قلتي لي ها؟ صيت غنى ولا صيت فقر؟ كمل. قلت لي عندك معرض مال سيارات، واضح من هاي السماعه، واضح سيارات. الله امر من حالي والله. صيت غنى ولا صيت فقر؟ إيه، احنا okay. كمل. أنا جدريه. غني. okay، راح اغني. كلها تقول لي لا، حس الله عليك. غرام. لا، الإحساس. كلها تقول لي لا، بس راح استمر. ايدسن ايدسن تم يا يا اور سلام بردسم تم يا يا هدستلا سامبلتن آه آه. أرمم. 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 الحمد لله سمعتي الشركة، الحمد لله. أرمم. أرمم. علي علي، اعطينا الطبقة الأعلى. انت ليش بزمانك ما رحت على Arabs Got Talent؟ رحت على Arab Got Talent، بس ما قبلوني. ليش؟ ما شاء الله يعني عمرك. وقتها ما لحقت، صار عندي يعني خامية. صار حادث بالسياره فما رحت. يقولون صوتك انت حلو، ممكن تغني لنا؟ باقي لنا دقيقتين هاي عن الجوله. خليني غني. اغني لك لفيروز. فيروز؟ تحبها؟ يا ول فيروز، وين رايح انا سفره؟ لا، ما بتعرف لفيروز؟ ولا كل صبح عم إيه. نسمع لها مع القهوة بما انه عم حافظه نشرب شيء قهوة. العراقي لو لا؟ بس حافظة موطني. يلا ما يخالف. نشيد العراقي، تبون نشيد العراقي؟ okay يلا. ولا فيروز؟ نشيد عراقي. استنى شوي اظبطها لانه ما بعرف يعني، استنى اجيب الكلمات. يلا. موطني موطني، استنى اجيب لك الكلمات. okay، جيب الكلمات بعد راس على راسي. انا حافظة بس اول شيء يعني. احنا ناس وطنيين. هذا من هسه حط علم العراق، انتظر يوم. بغني لكم لفيروز قبل ما اجيب تبعت موطني. اي يلا، تقول فيروز، يلا غنوا هاي يمي فيروز. بعدك على بالي يا قمر الحلوين، يا زهر التشرين،. بعدك على بالي، يا حلو يا مغرور. صوتها ينور. يا حب ومنتور على سطح العالي. الطبقات اللي عندي زيادة. ابدأنا بموطني مشان أكمل لك إياها، قلي. شو؟ ابدأنا بموطني مشان أكمل لك إياها. انا اغني موطني؟ ايه. ياخذون الجنسية مالتي. موطني موطني، الجلال والجمال والثناء والبهاء، في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء، في هواك في هواك. هل أراك هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما، هل أراك في علاك تبلغ السماك تبلغ السماك، موطني موطني. الله يحفظك، احلى احلى. كوبرا كوبرا تستس. اسمك كوبرا؟ هاي اللي هيك. يابا اسمك لا لا، بس اسمع شو، ايه انا اسمي كوبرا، بس اسمع شو هي الثعبان هذا صح وسام، بس كمان السم تبعه بيستخدم بالعقاقير، يعني هو بيشافي بيموت. هو يشافي بشوفته ويموت. فحسب شلون بكون. يا بعد قلبي، هو انت بحالتين دحق، انت اذا عشتوا اشوفك حبايبي. اشافه واذا اعوفك اموت، يعني هن بالحالتين فدوى قلبك، فلهذا السبب مستحيل مستحيل اصلا باكر اروح على ام عباس اسوي لي السحر. ها؟ على راس اختي. تسوي لي سحر؟ سحر مشان شو؟ يا اغفر لا دنا رمضان. لا لا لا، ماكو، مو برا العيد اسوي لك. اقول لك تويتك قلت انت وين ساكنة؟ انت ساكنة بالامارات؟ آه بالامارات، وانت؟ يا بعد قلبي، انا يوميا اسوي فطور، اذا تحبين يعني تدزي لي location ادز لك فطور يوميا من ايدي الطيبة. ايش ادز لك؟ ادز لك فطور من ايدي. ايش ادز لك انا؟ location. Location. ليش شو طابخ اليوم كنت؟ انا اليوم ما طبخت، بس بكره راح اطبخ. شو حتطبخ حسب الطبخة؟ بكره اسوي يعني باكر اسوي تبسي عراقي اذا تريدين. شو تبسي؟ هذا يا رجال خوش محترم يعني. يا ول شنو اكله؟ هو شنو شو تبسي؟ شو من متألفة من شو؟ متألفة من قلب حبك، من تطبخ عيون، قلب؟ من خشم شمشم. شو؟ ها؟ يعني هو يعني التبسي يعني. طب ليش ما تعزمني؟ طب ليش ما تعزمني على افطار؟ عزميك؟ ايه شو مش من شوي تصادقنا وصرنا اخوة بالله والموضوع كتير يعني شو؟ يقولون عنك كتير كريم. الله يسعدك والله ما ادري يعني هسه تصدق اعزمك؟ ايه؟ شو ليش ضحك كتير؟ رمضان ما اقدر انا والله العظيم. انت بعجمان؟ هو يقولوها بعجمان. انا برمضان ما اقدر اشوف بنيه. اخوي عزيمة افطار شو حتشوف بنية؟ انت من الجامع لل live، من ال live للجامع؟ والله العظيم يعني ما اكذب عليك، بس انا يوميا لا يا جماعة انتوا فهمتوا موضوع العزيمة، مو يعزمني على بيته، يعزمني على افطار برا برا. استغفر الله، بشو بتفكروا الدنيا رمضان؟ عزمك برا؟ لك شو فكرت انت؟ لك انا بدي ارجع لبيتك مشان افطر؟ ولا؟ فكرت نفسهم، بس ضحك انا امي بالبيت يعني عادي، والدتي بالبيت. يقولون وحدك هيك يقولون، يكتب لا تكذب علي، ترى عرفتك كذاب. يمه. ايه يا ابني. لا بصراحة امي تجي اول يوم العيد. Okay، بس لا انا ما اقدر، عندي حساسية من المنازل البيوت، ما بقدر، اذا ما شميت هوا تليق ما بقدر. الله يحفظك ان شاء الله. اذا تريدين يعني مثلا انطيك رقم امي تجيني تسلمين عليها بالعيد. ليش مو امك لازم تسلم علي؟ لا، هو غير انت تجيني تسلمين عليه، بعدين انا اجيبها واجي عليكم للبيت. لا حياتي، ما اجي انا البيوت، هذه البيوت ما اجي، امي ما تسمح لي. على راسي، الله يحفظك. يلا خلاص تم، اعزمك فد يوم، اعزمك، ابشري. وين حتعزمني؟ اكو محل بصفنا يبيع فلافل. لا، بدي اكل عراقي. إيه، هو هذا فلافل عراقي اللي يشق شق. فلافل؟ اي. هذا طلع معك، انا بعرف اهل العراق كريمين. يابا لحم المهم هذا وشحم. الوحيد العراقي اللي يبيع بصفي. في الصمد اذا بدك بدلك. لا، بعد قلبي غالي هسه صاير، بس ما يغلى عليك، والله ما يغلى عليك، الله يسعدك والله. يا طيب اوديك انا، اكو مطعم هنا يبيعون بوفيه مفتوحه، يبيعون كل شيء ببلاش، شيء يعجبك أكل. والله لأنا ما اقدر اكل. لك يعني هيك بتعرف انت وقت الافطار الواحد بيشرب لبن، بياكل لك تمر. انت تاكلي حلا، لك انت حلا، لك انت حلا وتطلب حلا، والنوب لابسه حاطه الصورة مالتك شماق نفس شماقي، يا بال اندرت عليك وعلى رب العالمين اللي خلقك. اي والله حن قبته، اندرت على الخشم، اندرت على البراطم، اندرت على الوجه، اي والله. شو اندرت على البراطم؟ ما عليك، هذا غزل العراق. اندرت على الكراكيش اللي بقصتك دار عليهن، اي والله. اندرت على الحواجب، انجعني قلم مال مسكارة، اي والله. يا بل انجعني اينينر، انجعني ايناينر، اي مالي والله. حاطه ناينر. جعني شو اسمه كسنيشنن، اي والله. انجعني كريكريك بصابعك، دار على الاصابع، شو لابسه حلقة يا العثره؟ شو كرنكك؟ يا بال شو حاطه حلقة بيدك يا ولا حظي؟ هذا خاتم. ها خاتم يا عاد. اسمه حلقة؟ لا، خشمه. اسمه الخاتم خشمة عندكم؟ اقول لك هاي اختلاف اللهجات، يعني عادي، الامور طيبه، يعني لازم اضل اشرح لك، كل ما اقول لك سالفة اشرح لك مشان اياها. افهم، مشان اعرف ارد عليك، ما بدي ارد عليك بشي غلط يعني. ايه، يمنا يسمونه خشم. خشم، هذا الخشم بعرف. ايه، هو هذا الحلقة اذا بيها زواج يسمونها زواج، اذا ما بيها زواج يسمونها خشم. الثوم الذهب. انا بكره نازله على السوق اشتري خشم جديد. ايه، احلى سوريا يا يمه، انتاج الحلبي، الله يحفظك. قال عندك مطعم بالجميرة. انا عندي مطعم. ايه. والله الحمد. كان بيقولوا لي. فتحته هسه برمضان، بوزع اكل ببلاش. والله ما شاء الله الحمد عليك. لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم انا صل اطبخ على بيدي. النبي، ما شاء الله. والله عن جد. أكلي. منك يا حسحس انا ما شفت. الله يسعدك. انا عندي جاره هندي، كل ما اطبخ ادز له، خطيه البارحة دزيت له الاكلة طبختها، رجع لي اياها، قال ما اقدر. شباب، ورد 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 ورد. ليش؟ ورد. فيها؟ ايش فيها؟ قال لي حسحس صديق، هذا اليوم ما ينكل. شو دزيت له انت؟ شو دزيت له؟ والله رجع لي، يقول صديق اليوم ما يقدر ياكل هذا. اجا تسمم اه؟ الثوم الذهب، ارحب يا عثمان، ارحب يا عثمان، مبروك علينا وعليكم يا روحي انتو، 1,900,000، مو قلت لكم ان شاء الله، ان شاء الله قبل العيد نطبين الثلاثة ان شاء الله، نلحق يمكن، بس لو عفونا بحالنا. يا رب يا رب، اللهم امين. الله يحفظك. هذا يا حسابي جماعة مو رسمي، هذا انا عندي حساب ثاني. وين حسابك الثاني؟ حساب الثاني محظور. ارحب يا عثومي، احلى ليش عثمان والله. حذروك؟ من جمالك، من جمالك وجمال. عثمان، والله نزل النسر يا ولو. عثمان، ليش نزلتيها؟ ارحب. أنت؟ عثمان يا حبيبي يا عثمان. عثمان، ايش نزلت له يا عثمان؟ عثومي. يا جماعة بعد كونوا راسي. كريمين مثل عثمان، حرام. الله يسعدك يا عثومي، والله شكرا لك. تصدق ان احنا البارحة بطار النسر، والله شكرا، شكرا لك اخوي الغالي، احلى ابو تيم الذهب. أنا ليش الله ما عندي يسعدك. مثله عثمان؟ هلا ان شاء الله الله يرزقك. لولا انا صار لي زمان ماني فاتحة live، قبل كنت انت بفتح. انا هسه تذكرتك، انت مرة شفتك صاعده ويا شاكر. ايه. ليش ما اشوفك باللايفات؟ صار لي زمان ماني فاتحه، من 5 شهور، هذا اول live اليوم فتحته. على راسي الثوم الذهب، الله يسعدك. فقررت اني طبعاً. خلص ادخل لارجع لل live يعني، عرفت كيف؟ والله احلى رجعه واحلى رجعه، ان شاء الله الله يوفقك. ما شاء الله، الله بيحبني، مرة واحدة ظهر لي حصحص. الله يحفظك ان شاء الله. والله لو ظهر لك قرد ولا حسحس، قصت فقراني. الله يسعدك ان شاء الله. ليش لو ظهر لك قرد ولا حسحس؟ ليش فيك؟ لا لا لا، ما عليك، والله الامور طيبة ان شاء الله. وانا صراحة يعني وجودي خير على الناس، للامانة وجودي خير. اخر بنيه التقيت بيها انخطبت، صعدت وياها يوم واحد. انا ما بدي انخطب، بدي لا، ما واحد كملت. مثل وهي ثاني عندك يوم اتطلقت. عثمان. ثاني يوم اتطلقت. والله؟ آه. انت وجهك double خير، يعني شوف يعني الحمد لله، تزوجت الحمد لله، وطلقت، الحمد عرفت لله، كيف؟ الحمد ما لله. طولت البنت. الله يحفظك ان شاء الله. طبعا شباب، باكر الطبخة راح تكون مفاجاة ونوزعها على جميع الناس، واتمنى من عندكم عبد الله، عبد الله، اذا تحب تجون تفطرون يمي، اتشرف بيكم. عثومي، عبد الله، لمين، عبد الله، تعالوا باكر افطروا يمي. انا مستشفى قريبه جدا مني، يعني مستحيل راح يصير بكم شيء. اي شيء يصير بكم، المستشفى بصف بيتي، بصف بيتي. بس سؤال يعني انا انا بردهة الطوارئ. انا بسأل عنهم، هل اجور المشفى عليك ولا عليهم؟ اكيد علي، اكيد. اذا عليك ايه okay. انا دافع تامين، يعني يعالجوني ببلاش. تأمين لإلك؟ هو ليله، هو راح يظلون المرضى اسبوع، هو ليلة تسمم. هو يوم واحد. يلا منيحة منيحة منيحة. احلى كوبرا، بعد قلبي، شرفنا بيش غاليه. وانا اكثر، ان شاء الله بشوفك على خير. على الراس. bye. والله bye. مع bye. السلامه، راح يسعدك والله يا عثومي.